السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نادي الزمالك بيجدد عقد سيف الدين الجزيري لمدة موسمين، هينتهي في 2025. طبعا سيف الدين الجزيري لاعب قوي جدا جدا، وهيفضل يعني العقد بتاعه ممتد لسنة 2025 مع نادي الزمالك. وسيف الدين الجزيري زي ما احنا عارفين ان هو لاعب مميز جدا جدا، وهيفرق كتير مع نادي الزمالك لو هو استمر معاه ان شاء الله. برضو في عندنا النادي الأهلي بيجهز لاحتفالية كبيرة جدا جدا، بسبب عدد كمية البطولات ووصول النادي الأهلي السلة والقدم واليد لأندية كأس العالم. يعني النادي الأهلي إن شاء الله هيعمل احتفالية كبيرة جدا جدا جدا. وفي حاجة تانية، الفيفا تعلن انضمام النادي الأهلي للعبة فيفا في 2023. طبعا دي حاجة ممكن حد يستهتر بيها، ولكن لا، دي حاجة قوية جدا وإضافة للنادي الأهلي فوق الإضافات اللي هو بيعملها وفوق الإنجازات اللي هو بيعملها. والنادي الأهلي يستاهل كل خير، وديت إن شاء الله هتبقى يعني الفيفا مش يعني هيخلي النادي الأهلي يعني أكتر انتشارا، واللعيبة أكتر، يعني ممكن يجي لها احترافات أكتر وحاجات زي ديت. والنادي الأهلي هيتشهر أكتر وأكتر، واللعيبة هتتشهر أكتر وأكتر، وده حاجة يعني قوية جدا للنادي الأهلي. في برضو عندنا النهاردة بيرسي تاو أثبت إن هو عقدة المغرب كلها في على الأندية، على مستوى الأندية وعلى مستوى المنتخب المغربي. لأن بيرسي تاو النهاردة قدر إن هو يكسب فريق جنوب أفريقيا 2-1 على فريق المغرب. ويعني بيرسي تاو بقى هو عقدة المغرب. برضو وديت على فكرة الهزيمة الأولى للمغرب بعد كأس العالم. يعني دي أول هزيمة للمنتخب المغربي بعد كأس العالم. برضو في إن شاء الله عندنا ماتش منتخب مصر بكرة مع جنوب السودان في مباراة ودية، هتكون الساعة 8 مساء في استاد القاهرة مع جنوب السودان. المنتخب يعني يحاول إن هو يفوز، علشان دي برضه هتبقى يعني حاجة كويسة للعيبة. الفوز بيجيب فوز، وأتمنى الفوز لمنتخب مصر بكرة إن شاء الله. و... وأتمنى التوفيق للنادي الأهلي ونادي الزمالك وكل الأندية المصرية. ودي كانت حلقة اليوم. أتمنى لو عجبك الفيديو اشترك في القناة وفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.